يعطيك العافية. طيب إذا هي صفقة بكل المقاييس تستحق القراءة. صحيح، وللحديث عنها بشكل أكبر ينضم إلينا في الاستوديو مينا ويليام، وهو مسؤول الإعلام الرقمي في تونيك انترناشونال. أهلا بك سيد مينا معنا. إذا اليوم ما هي القيمة التي ستضيفها أمازون على سوق دوت كوم إذا كان هناك برأيك قيمة مضافة لهذه الاستحواذ؟ هو أكيد طبعا لازم يكون في قيمة مضافة، لأن أي خطوة بيتجهها فيها أمازون بيبقى الأول في الآخر علشان المستخدم، فلازم يكون في حاجة مضافة. وهي احنا شايفين اللي هيكون مضاف من أمازون إن أمازون جاية بظهر استثمار كبير ومعاهم كمان خبرة كبيرة في التجارة الإلكترونية. وبالتالي حاجة تانية كمان هي هتضيفها على سوق، إن هي هتوفر تكنولوجيا جامده لسوق، وممكن تسرع جدا في التوصيل وفي الخدمات، وممكن كمان بالاستثمار تزود عدد المنتجات اللي موجوده على سوق. نعم، قياسا على عدد مستخدمي الانترنت في هذه المنطقه، وكما لاحظنا الان في هذا العرض التطور اللافت لهذا العدد كما ونوعا، الى اي مدى يتيح فرصه مستقبل افضل للتجاره الالكترونيه وللشركات لاقتناص فرص ربما في هذه المنطقه؟ هو طبعا مهم جدا ان الموضوع الالكترونيك او على الانترنت يكبر، لان زي ما احنا شايفين كل الناس كلها بتتجه ناحيه الالكترونيك، وناحيه ان هم بدل ما ينزلوا من البيت ويشتروا، ان هو كل حاجه تبقى متوفره عندهم اونلاين. وبنشوف كده في ان احنا بنشوف ان الشركات المحلات اللي هي اللبس بتتجه ناحيه الاونلاين، والصيدليات ممكن تتجه ناحيه الاونلاين. فبالتالي زي ما حضرتك قلت بتوفر حاجات كتيره للناس اللي هي قاعده في البيت، ان هم يقارنوا منتجات، ان هم يدفعوا مكانهم، وان هم كمان يكتبوا مراجعات او ريفيوز على البرودكت اللي بقيه الناس يشوفوها. نعم، رجعت اخبار عن هذه الصفقه، عفوا المقاطعه، 650 مليون دولار. مزبوط. يعني لاي مدى هذه السعر يعتبر عادل اذا كان كذلك؟ والله انا يعني ما اقدرش اتكلم موضوع السعر، ولكن بقيمه الشركه وبقيمه المنتجات وبقيمه هو المنطقه نفسها وتطورها في هذه الناحيه. يعني اهم حاجه لازم تعرفها ان السعر ده مش حجم سوق، هو حجم اسم سوق، مجرد اسم سوق وخبرتها اللي موجوده في الشرق الاوسط. فطبعا رقم زي ده يعني مش قليل، هو فعلا سوق تعتبر قيمتها قد كده يعني. طيب ما الذي يعنيه ذلك هذه الاتفاقية وهذا الاستحواذ للمنتجات التي تملكها أمازون أو تسوقها أمازون في الولايات المتحدة الأمريكية؟ هل سنشهد تسويق هذه المنتجات حتى في الشرق الأوسط بعد هذا الاستحواذ؟ هو الفكرة دي تعتبر فكرة شائعة، ان احنا هنبتدي نشوف كل منتجات امازون اللي في امريكا بسهولة تلاقيها اونلاين، لكن ما اعتقدش ان ده الهدف ان هو او اللي ده يحصل، لان في الاول وفي الاخر سوق لو عايزه تجيب المنتجات دي هتجيبها من الاول، مش مستنيه امازون تجيبها. لو شافت عليها عرض طلب سوري هتبتدي تدخلها. ولكن هو ممكن من الاستثمار اللي هيخش من امازون ان حجم المنتجات تكبر، وبالتالي نلاقي حاجات تانية متوفره اكتر يعني. فممكن امازون تسهل ان احنا نعمل شيبنج للمنتجات اللي موجوده في امريكا، تسهل العمليه وتوصل حاجات اسرع، لكن مش معناها ان هو يكون كل المنتجات موجوده على طول. نعم، دعنا نتحدث عن امكانيه المنافسه للتجاره الالكترونيه فيما يتعلق بالتجاره بشكلها التقليدي الكلاسيكي عبر المحلات وما الى ذلك، وانت تعلم ان التجاره الالكترونيه تستفيد من هذه المزايا في ان تكون اسعارها اقل لان ليس لديها التزامات. الى اي مدى نشهد ربما مزاحمه للتجاره الالكترونيه في المستقبل القريب؟ هو طبعا يعني هيسبب منافسه كبيره، منافسه صحيه، لان معنى كده ان هيكون في تنافس كتير ما بين سوق والحاجات اللي هتيجي قدام. يعني مثلا سمعنا عن في ويب سايت جديد هينزل برضو للتجاره الالكترونيه، ومعنى ان امازون اشترت سوق معنى كده ان يكون في تنافس كبير، وهنشوف التنافس ده بالنسبه لنا احنا في الاسعار وفي سرعه التوصيل. دي اكبر حاجه يعني كل الناس بتنافس عليها، ان هي انا اقدر اوصل لك في يوم، مش في يوم، لا في ساعه كمان. نعم، هي امازون تراهن الان على هذه 60 دقيقه. صحيح، هو ده اللي بتعمله، هو ده اللي بتفكر فيه. نعم. طيب هذا ما كنت أود أن أسألك عنه، أنه قطاع الشحن اليوم يبدو بأنه هو اللاعب الرئيسي اليوم في التجارة الإلكترونية. مع هذا الاستحواذ ومع كبر حجم التسوق عبر الإنترنت، إلى أي مدى هناك مجالات لتطور أكبر وأسرع في أسواق الشحن؟ هو طبعا في فراغ كبير جدا بين الشحن دلوقتي، وممكن يبقى قد ايه يعني متطور. وطبعا يعني احنا لسه في يعني مشاكل كتيره بتحصل في الشحن، ومهم جدا ان لما امازون تخش هتطور موضوع الشحن وسرعه الشحن، وتقلل مشاكل الشحن كمان.
وتبتدي توصل في كل مناطق بقى اللي هي اللي مش موجوده، المناطق اللي هي سواء في الشارقه او في عجمان او في المناطق البعيده دي هتبتدي توصلها كلها. وانا شايف ان في يعني مكان كبير اللي هي تتطور، يعني دي حاجه مهمه لازم تتطور فيها طبعا. نعم. تطور التجارة الإلكترونية في تقديرك إلى أي مدى ينعش قطاعات أخرى ذات صلة بمسألة الإنترنت؟ هو طبعا هيبتدي يفوق كل حاجه تانية زي ما قلت. في لسه محلات كبيره او اماكن كتيره لسه ما ابتدتش تتجه ناحيه الالكترونيك والاونلاين. وطبعا هيبتدوا طبعا يصحوا ويبتدوا يشوفوا منافسه ويلاقوا ان الناس كلها ما بتنزلش تشتري، بتفضل اونلاين. وانا اعتقد ان تبتدي الناس كتير تتجه، شركات كتير تتجه من الاسامي الكبيره. احنا اوريدي عندنا محلات تبع السبورتس او محلات تبع اللبس ابتدوا يتجهوا اونلاين لوحدهم، وده هيشجع ناس ثانيه اكتر ان هي تخش. لسه في مجال كبير ان الناس تخش طبعا. طب امازون لديها اعمال في الحوسبه السحابيه وفي ايضا البث عبر الانترنت، بث المحتوى عن طريق عبر الانترنت، هل هذا يعني انه بعد صفقه الاستحواذ سوف نشهد هذه القطاعات تدخل الى سوق دوت كوم؟ اكيد، لان احنا مش بس عشان هي جايه من امازون، لان احنا كمان في دبي، ودبي طبعا يعني دايما الاولى في ان هي تنفذ احدث حاجه زي ما سمعنا عن موضوع الهايبر لوب والحاجات اللي لسه ما نزلتش في بلاد ثانيه. فطبعا دبي هتبقى اول حاجه وانس ان احنا خدنا يعني ابروفال من الحكومه ان احنا نعمل اي الحاجات دي، هي البث المباشر والحاجات دي كلها والاختراعات الجديده والطيارات الرباعيه حتى اللي بتوصل في خلال ساعه. انا متاكد ان احنا هنشوف الحاجات دي في اقرب وقت يعني. نعم. عالم كل طبعا تغير المفهوم، العالم القديم يقول لك العالم قريه، العالم الان بيت وبيت صغير كمان. نعم. اذا بذلك مشاهدينا نصل الى نهايه فقره تحت الضوء لهذا اليوم.